السلام عليكم، مرحبا بكم من جديد في الفيديو الثامن من تكوين الويب ماستر. اليوم ان شاء الله غنحاولوا نخدموا على الطريقه اللي غنقادوا بها ان منيو. اذا كبدايه فغناخذوا فقط هذا الجزء البسيط، هذا الجزء اللي فيه كبدايه لاش تي ام ال سلاش اش تي ام ال اللي تيحدد لنا البدايه ونهايه تاع باج اش تي ام ال. فيه هنا لو تيتر العنوان تايتل المنيو، فيه هنا بطبيعه الحال لا كونفيغوراسيون دي زاكسون ou bien les caractères spéciaux. هنا méthode chasset UTF-8 وهنا في البلاصة الخاصة بالمنيو. بطبيعة الحال إلا دخلنا لهنايا فوجدنا جوج ديال لي فيشي، لو فيشي اندكس و لو فيشي ستيل. يمكن لكم تشوفوا الفيديوهات السابقة الطريقة كيفاش غنوجدوا لي فيشي. هنا بطبيعة الحال اون فوا تنديرو دوبل كليك فتعطينا لو فيشي اندكس. اذا هنا من بعد غادي يمكن لنا اننا نستعملوا هاد لو فيشي هنا باش ناخذوا فقط نتائج تبان بشكل اوضح. اذا حاولنا نكبروا شويه لاباج توصل 300%. اذا منين غندخلوا المساله الاولى اللي غنبداو بها غنحاولوا ندخلوا للفي دو ستيل. فبطبيعه الحال من الضروري اننا نزيدوا الرابط اللي غيجمع لاباج ديالنا بالفي دو ستيل. اذا هنا غنديروا بطبيعه الحال لينك اشغاف وغنعطيو مباشرة ستيل بوان سي اس اس، ومن بعد غنضيفو بعملية بسيطة لا غولاسيون اللي غتربطهم. وهادشي اللي ولا مطلوب فقط في الوقت الحالي. ما بقاش لي نافيغاتور ويب تيطلبوا منا مجموعة ديال المعطيات او حتى في لي كريتير الخاصة بال HTML او CSS ما بقاش يطلب منا بليزيور كريتير. دونك هنا بطبيعة الحال تنعطيوه لو تيب اللي هو ستيل شيت c'est-à-dire فوي دو ستيل. اذا هنا الرابط تم، فقط حنا غنحاولوا هنا نجربوا واش الرابط خدام او لا. فغناخدو مثلا بادي ونجربوا هنا مثلا باك جراوند، وهنا نعطيوه كلون مثلا في الباك جراوند ناخدو جرين، يعني باش يولي عندنا اللون الاخضر. وهنا نسدو هاد الموطا، يجي ندير هنا من بعد اكtualiser. تلاحظوا بان اللون الاخضر خدا لاغيغ بلون ديال هاد الموطا. دونك هذا فقط من اجل تجربه واش لو ليان، لان تيمكن احيانا نساو حرف او نضيفوا حرف او اشياء من هذا القبيل. اذا الى دزنا حاليا المعطيات اللي غتهمنا فغادي ناخذوا يو ال. لاحظوا عندنا في هاد لابارتي عندنا اون ليست. هاد لا ليست فيها ثلاثه لي زيليمون اللي هما بريزونطاسيون سيرفيس كونتاكت. الوغ كونتاكت وإلا جينا نشوفو فلافيشاج اللي تعطانا بهذه الطريقه فيه بريزونطاسيون سيرفيس كونتاكت اون ليست سامبل اللي شفناها في فيديوهات سابقه. اذا هنا المطلوب منا هو اننا نحيدو بعدا في الاول هاد لي بوس. اذا هذه اول حاجه غنبداو بها، فنحاولوا نتخلصوا من هاد لي بوس. اذا بطبيعه الحال غنجيو لهنا اليو ال، غادي نكتب ليست فبطبيعة الحال كاينين بزاف ديال المعطيات. فغنختارو بطبيعة الحال ليست ستيل تيب وغناخدو نون، يعني ما بغيناش حتى نوع ديال لي فوي دو ستيل. وهنا غنجيو نغلقو بهذه الطريقة مباشرة. غنجي هنا ندير اكtualiser. غنلاحظوا بان ما بقاوش عندنا هادوك لي بوين اللي كانوا هنا من قبل. ممتاز. اذا من بعد غندخلوا لاش لداخل ديال هاد الفوي دو ستيل، بمعنى هنا عندنا اندكس، هنا عندنا يو ال. اذا هنا غنحاولوا ندخلوا لداخل ديال هاد الفوي دو ستيل، وبطبيعه الحال لابارتي اللي هي خاصه ب ال اي. اذا مباشره غنجيو ناخذوا ال اي، وهنا اول معطى غنحاولوا نطلبوا منه هو ديسبلاي انلاين. ديسبلاي انلاين تعني اننا نديرو لافيشاج في نفس السطر بكل بساطة. فوا نديرو هاد جوج ديال المعطيات فغنسجل من جديد وغنرجع لفايرفوكس. وهنا تلاحظوا بان ما بقاوش تيبانو في اماكن متباعدين، فولاو في مكان ملي هو متقارب، ولا عندنا بريزونطاسيون سيرفيس كونتاكت كلهم تيبانو في نفس المكان.
اذا كل ما بقى الان فقط اننا نهتموا بهذا لو منيو. مثلا غنحاولوا نزيدوا دي مارج، دونك مارجين. وبطبيعة الحال هنا غادي نهتموا بلي مارج، يعني لي مارج كيف ما معروف فهو تيتبعوا عقارب الساعة. فاحنا غناخدو هنا مثلا 10 بيكسل اسباس، وغناخدو 20 بيكسل، هذا كبداية. وهذا غيعطينا واحد المسافة ما بين هاد لي منيو. من بعد غناخدو لي ميم منيو وغنحاولو نزيدو ليهم بالنسبة لكل جزء، فغنحاولو نزيدو اون بوردور اللي هي غتكون محيطة بكل منيو. هنا غنستعملو بوردر بطبيعة الحال، وغادي ناخدو من بعد مثلا سوليد، ويكون عندنا مثلا في البوردور اللي حنا غنحاولو نخدمو به يكون عندنا مثلا 5 بيكسل، واخا كبيرة شوية. ومن بعد دونك غيكون عندنا 5 بيكسل، وغنعطيو في اللون مثلا ديال البوردور يكون بلاك. هنا ناخدو فقط 2 بيكسل احسن. اذا اجينا درنا هنايا غنرسمو واحد الاطار اللي غيكون متصل، اللي غيكون السمك ديالو 2 بيكسل، وغيكون اللون ديالو هو اللون الاسود. اذا ملي غنجي ندير اكtualiser فحاليا تيولي عندنا هذا الاطار من جديد. فاحنا غنلقاو راسنا مضطرين اننا نزيدو معلومات داخليه. دونك هنا غناخدو بادينغ، يعني الهوامش الداخليه، وهنا مثلا غنديرو 5 بيكسل، 5 بيكسل، بمعنى الهوامش الداخليه اللي غتكون داخل النص. نشوفوا شنو هو التاثير. نشوفوا اولا لافيشاج، دونك هنا ما كاينينش هوامش داخليه. ملي غنأكtualiser فلاحظتوا بانه ولات هنا مسافه اكبر، فقبل ما كانش عندنا هذه المسافه. فهذه بالضبط هي المسافه اللي حنا حاولنا نضيفوها. يمكن نزيدو مثلا هنا في اليمين وفي اليسار، نزيدو مثلا حتى ل 8 بيكسل ونشاهدوا من جديد، وهنا نقصوا مثلا فقط ل 4 بيكسل باش هكا الهوامش الداخليه في الفوق والتحت يكونوا شويه اقل، ولكن غيتزادوا الهوامش. لاحظوا هذه المسافه غتصغر وهذه المسافه غادي تكبر. هنا وقع تداخل بين المسافات، فغنصغروا شويه باش يعاود يبان لنا لافيشاج بهذا الشكل. اذا هنا ولا عندي بريزونطاسيون سيرفيس كونتاكت. بقات لنا حاجه بسيطه، يمكن لينا نزيدو مجموعه ديال المعطيات بحال مثلا بوردر راديوس. اننا نحاولوا نديرو دي منيو اللي يكون عندنا يعني الانترفاس الخاص بهم يكون بسط. اذا هنا اختارينا بوردر راديوس، وغنقولوا له مثلا 5 بيكسل 3 بيكسل، بمعنى المنحنى ديالو غيكون 5 بيكسل على 3 بيكسل باش يكون واحد الاطار اللي هو منحني. وغنلاحظوا هنا بانه ولا عندنا انحناء في هذا المنحنى. نقدر نزيدو في هذا المعطى مثلا نزيدو هنا 15 باش يكون الانحناء اوضح. فوالا. اذا هنا ولا عندنا المنيو ديالنا بهذه الطريقه. اذا اللي غيخصنا في المنيو حاليا هو اننا نزيدو لي ليست، ونزيدو مثلا لي ليان اللي غيكونوا في الداخل، وهذه الامور اللي شفناها في الفيديوهات السابقه. اذا اللي حاولنا نشوفوا اليوم هو كيفاش اننا نقادو هاد لي منيو، دونك بريزونطاسيون سيرفيس كونتاكت. وبطبيعه الحال فكل منيو لازلنا في الداخل ديالو دي ا، فهو غيسهل علينا الموضوع. اذا الشكل باش نقادو ان منيو دونك ما بقاش يخلق لينا حاليا ادنى مشكل. اذا تنشكركم على متابعه هذا الفيديو، وان شاء الله نتلاقاو في فيديو مقبل ان شاء الله باش نحاولوا نكملوا باقي المعطيات.